الرئيس في الدستور الحالي يضع رؤية شاملة لأهداف وطن بأكمله، عشان احنا هنختار على ضوء هذه الرؤية وهذه الأهداف. وأعتقد أن الرسائل اللي صدرت من المشير عبد الفتاح السيسي كانت واضحة. هو تحدث بأنه منحاز للعدالة الاجتماعية ولإعادة التوازن الاجتماعي. تحدث عن أنه مع بناء الاقتصاد المصري بقوته الذاتية أولا قبل أن يعتمد على المعونات. تحدث عن أن أمننا القومي لا يقبل المساومة ولا التنازل، وإننا يجب أن نبني القوى من أجل حماية الأمن القومي. تحدث عن أن حقوقنا في وطن عادل يحمينا من العوز، زي ما هو استخدم تعبير العوز، يحمينا من ضياع حقوقنا في الصحة والسكن وفي قدرتنا على أننا نحيا بكرامة. هي التزام. مين اللي هيحط بقى البرامج؟ طبقا للدستور الحالي الذي قرر في مواده أن حزب الأكثرية في الدستور في البرلمان القادم هو الذي سيشكل الحكومة. الحكومة هي التي تضع البرامج التنفيذية، وبالتالي فالأحزاب التي ستخوض المعركة الانتخابية من أجل البرلمان هي التي يجب أن تقدم لنا برامجها، وبرامجها يجب أن تكون متسقة مع الرؤية اللي قالها رئيس الجمهورية وانتخبنا عليها، عشان نبقى عارفين احنا هنعمل ايه بقى في البداية. مش احنا عايزين مجتمع ديمقراطي، وعايزين سلطات الدولة تتكامل، وعايزين يبقى عندنا آليات للديمقراطية. هي دي الديمقراطية، ان الرئيس لا يقبل بأن يصدر من البرلمان قانون يمس ما التزم به امام الشعب المصري، ولا يقبل من الحكومه سياسات تعيد مره اخرى تركيز الثروه والسلطه على حساب الاغلبيه، ولا ان